بطه كدابه. خلاص هنعمل بطه كدابه النهارده، فرخه كده حلوه وهنعملها بنفس طريقه البطه. وايه المرته بتاعتها بقى؟ هتكون ايه؟ هتكون البصل بالملح والكمون. دي المرته بتاعتهم بقى، بصل بالملح والكمون. معلقه سمنه. اول بناخد بندبل البصل مع الملح والكمون، اساسي الكمون ده. وزي ما قلت لكم مش عايزين يعني اللي عنده بط اهلا وسهلا يعملها بطريقه الفرخه، عايز الفرخه هي هي كلها طيور ولها جناحات ولها اتنين رجلين، خلاص خلصت بقى مش حكايه. معلقه سمنه حلو، واروح حط عليها ايه؟ البصل كميه، البصل كميه لان دي هنحشي بيها الفرخه. وشويه ملح يا ندى، وادي معلقه كمون كبير يا ندى، كلها كمون هو ده الاساس فيها. طبعا الفرخه بغسلها حلو جدا اهو، ندبل الكمون ده تمام. والميه هنا بتغلي اهي، هحط لها بقى ايه؟ جزرايه للشوربه بقى عشان نعمل الشوربه. بص بقى طماطميه مع حته الجزرايه كده تخلي طعم الشوربه حلو تمام. وادي دي خلاص ايه؟ دبلت اهو. هاخد بس كده حبه، هاخد حبه كده واحطها على الميه. بص اللي انا عملت ده كله كده، هاخد حبه احطهم في الميه، مش هحط بصلايه من بره عادي، لا في الميه دي بتاعه الايه؟ الفرخه تمام. وهاخد دي كده واجي هنا يا سعاد. هناخد بقى هنا ايه؟ بص بقى البصل ده كده ونحشي بيه الفرخه. البطه هم بيقولوا البطه، احنا ايه؟ احنا الفرخه على قد ايدينا. ابو مرته ده ودخلوه كده ايه؟ بين الجلد وبين اللحمه على قد ما تقدروا، ونحشيها حلو قوي. نسيت انا بتعمل ايه جنب البطه؟ ماشي، نيجي حد تاني من بورسعيد ونساله دلوقتي. خلاص ده حطينا فيها ايه؟ كده حلو كده. طبعا ده بياكل وده بيتاكل، كل ده بياكلوه مع ايه؟ مع رز بقى، مع حاجات تانية كتير قوي. ماشي، وبعدين ناخدها كده بقى ايه؟ وننزلها نسلقها. احنا ممكن بص اقول لكم حاجة، هما بيسلقوها كبطة وانا هعمل زيهم، بس انا كفرخة هدخلها الفرن. بس انا حبيت اقول لكم الطريقه كلها، ان يعني هي كبطه بتتعمل كده وتتسلق، عشان البطه بقى ما هتاخد وقت كبير قوي، انما احنا كفرخه لا مش لازم ان انا اسلقها، انا ممكن اروح واخداها واحطها في الفرن بالطريقه دي. ايه تاني عايزين بس نشيل الفرخيه دي، دي فرخه طبعا النسخه اللي عاملينها عشان تستوي حلو. وهنحمرها ازاي؟ نحطها في صينيه ونحط عليها شويه سمنه وملح وفلفل. يبقى انا عايزه اعملها زيهم، انا مش عايزه ايه؟ كفايه اني عملت لهم فرخه بدل البطه، اوعى حد يزعل، ها يا بورسعيد اوعوا تزعلوا. انا خدت طريقه منهم النهارده اهو، سمنه كده بس كده، اعتبروها ايه؟ وليا كانها بطايه، وليا كانها. شويه ملح وشويه فلفل اسود وندخلها الفرن.